معكم فخامة ولما رجعت لكم بأول مقطع على ذي القناة الجديدة. صدقوني يا أعزائي المشاهدين، فتحت الكاميرا ومش محضر فكرة فيديو، مش عارف أصلا شو أحكي بما أنه ذا أول مقطع ينزل على ذي القناة الجديدة. فبمختصر الكلام خلينا نفضفض شوي وأحكي لكم شو هي أهداف هاي القناة وليش فتحت أصلا هاي القناة وشو راح يكون محتوى ذي القناة بإذن الله. طيب يا شباب، في البداية خلينا نتكلم ليش فتحت ذي القناة بالأساس على اليوتيوب، بما أنه أنا عندي أكثر من قناة أخرى وعليهم عدد كبير من المشتركين ما شاء الله، ليش ما بستمر أنزل على تلك القنوات وليش فتحت ذي القناة الجديدة؟ بكل بساطة يا شباب، القناة الأولى اللي تشهرت فيها واللي تعرفت فيها واللي كل الناس عرفت فخامة عليها، ذي القناة خوارزميتها شوي تلخبطت، يعني أنا بنزل عليها محتوى Free Fire، محتوى نقاط التشغيل، فالتفاعل كان مرة بينزل ومرة بيصعد، وكثير أمور تلخبطت بتلك القناة، حتى إنه درع اليوتيوب رفض يتم تسليمه لإلي بسبب عديد المشاكل الواقعة بتلك القناة. فأنا قررت إنه أفتح قناة جديدة يكون محتواها بس Free Fire، يعني ما أنزل عليها شيء غير لعبة Free Fire. فذي القناة إن شاء الله محتواها رح يكون بس Free Fire. طيب شو هدفي من هي القناة يا أعزائي المشاهدين؟ بكل بساطة بدي أسوي هيك محتوى متعوب عليه في علاقة بلعبة Free Fire، وبدي أوصل عليها 100,000 مشترك في وقت قصير للغاية، وبدي أيضا إن شاء الله نفوت للشراكة مع شركة Garena من خلال هي القناة بإذن الله، ومن خلال المحتوى اللي راح أنزله عليها. طيب يا أعزائي المشاهدين، أنا بهذا المقطع إن شاء الله حبيت بس أعلمكم إنه راح نبلش نشتغل على هي القناة، وراح أحاول إنه على الأقل يوم بعد يوم هيك أنزل لكم فيديوهات على ذي القناة. طيب بما أنه حكينا محتوى Free Fire، شو راح يكون محتواك يا فخامة؟ يعني شرح أحداث أو شو راح تسوي بالضبط؟ أنا راح أحاول على ذي القناة إني أنزل هيك مقاطع متنوعة، يعني على سبيل المثال أنزل جزء مقاطع تعليمية، أنزل كمان تحديات فعاليات، أنزل كمان هيك ردة فعل على بعض مقاطع تيك توك وإلى آخره، يعني مثل ما بيسووا بقية YouTubers Free Fire لكن بالنسخة الخاصة فيها يا أعزائي المشاهدين. أيضا حبيت من كل شخص فات على هذا المقطع لو يعرف فخامة أو ما يعرف فخامة يشارك هذا الفيديو مع صديقه ويحكي له إنه في YouTuber صاعد جديد على الساحة اسمه فخامة راح ينزل فيديوهات Free Fire، فشو رأيك تشترك عنده؟ عشان بإذن الله رح يكون أيضا في مسابقات فعاليات وغيره مع المتابعين. أتمنى هذه الأشياء إنه تكون نالت إعجاب حضراتكم، وأتمنى أيضا إنه توقفوا معي بذي القناة وتدعموني يا أعزائي المشاهدين، لأنه ما بدي تعبي كليات ويروح على الفاضي، التعب المبذول في القنوات الأخرى بدي أعوضه إن شاء الله بذي القناة. وبس ما حبيت أطول عليكم بما أنه ذا أول مقطع بهذا القناة، ففي الختام بقول لكم انتظرونا إن شاء الله في مقاطع أسطورية في قادم الأيام.